السلام عليكم، كي راكم شيرات؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سمحوا لي طولت عليكم، راني في شحال من يوم ما حطيتش فيديو، الله غالب كانوا عندي ظروف. هذا وين هنيت وجيتكم بوصفه خفيفة ظريفة سهلة، surtout لي يبغوا الكابويه غادي تعجبهم هذه الوصفة وغادي يعتمدوها. عندك الكابويه في الفريجيدير وما لقيتي ما ديري بيها، جبتيها وتبعي معايا هذا الفيديو وغادي تعجبك الوصفة. حكمت الكابويه، غسلتها، نقيتها وقطعتها دوائر. غادي نملحها، نديرلها شوية ملح ونخلطها مليح. ما تكثروش الملح، الكابويه بذاتها فيها نسبه من الملوحه، surtout المبتدئات اللي يدخلوا الكوزينة عاد جدد، ننصحهم الكابويه كي يبغوا يطيبوها ما يكثروش فيها الملح. نخلطها مليح وغادي نقليها. درت الزيت يحمى وغادي نبدا نقلي غير بشوي، نقليها ونحطها فوق papier absorbant، نخليها تقطر. نروح بجيه ندير طوماطيس باش نوجدو la sauce tomate. غادي نقطع كمية اللي عندك تاع الطوماطيس على حسب الكابويه تاني اللي عندك. قطعت الحبيبات تاع الطوماطيس غادي نرابيهم. ونحتاجو في هاد الوصفة زوج فصوص تاع الثوم. هنايا اللي يبغي الكابويه غادي تعجبه بزاف هذه الوصفة وغادي يعتمدها ويقعد مدمن عليها، مرة على مرة يقعد يديرها. غادي كي نرابي كاع الطوماطيس الكمية اللي عندي، نرابي تاني الثوم في نفس المقلاة اللي غادي نقلي فيها الكابويه ونكمل. هذاك الزيت اللي يبقى لي غادي نرابي فيه ديك الفص تاع الثوم، زوج فصوص تاع الثوم، نقليهم شوية ونزيد لهم la sauce الطوماطيس اللي راني مربيتها باش نخدموا la sauce. المهم هذه وصفه سهلة و5 دقائق توجديها. هنايا la sauce ندير فيها شوية ملح وشوية حرور. من اللي يبغوا الحار ينجموا يديروا الهريسه، ينجموا يديروا الفلفل الحار يقطعوه فتات فتات، ينجموا يديروا فلفله حمراء الحارة، كل واحد والذوق تاعه. هنايا نخليها تتقلى مليح الطوماطيس حتى طيب. كي طيب لي غادي كيما هنايا صاي طابت، غادي نزيد لها الكابويه اللي راني قاليتها ونفرشها مليح فوق هذيك la sauce ونخليها تتشرب لي واحد 2 دقائق ولا 3 تتشرب لي هذيك la sauce. ومن بعد غادي نفقس فوقها 2 حبات بيض ولا 3 ولا 4 اللي عندك، الكمية اللي عندك تاع البيض. انا درت 2 حبات، ديري 2 حبات تاع بيض فقس وضربيهم ولا خليهم مصورين، كل وحده وش تبغي على حسب الاختيار، كل وحده وش تفضل. انا نخلوه حتى يطيب، نقص لها ونخليها حتى يطيب هذاك البيض. اللي عجبتها الوصفة الشيرات دير لي تعليق، وما تنسوش ال j'aime الشيرات، راكم تنسوا، راكم تتفرجوا les vidéos ما كنتش ديروا لي j'aime، من فضلكم ديروا لي j'aime. هنايا هيا صاي طابت تجمرت، غادي نحطها في الطبسي ونلتقي في فيديو واحد اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.